تشهد انه فارق الصف رجال مدري من الشاعر ولا ابغى القصيده الشطر هذا للعرب مضرب امثال من قوته بقول جمله مفيده اللي يموت وجثته تحضن جبال هذا شموخ الكون دم بوريده ذكرى حياه وموتته موتة ابطال للمجد مع روحه علاقه وطيده محمد بن سعود لو زال ما زال صيته بفعل الخير يرفع رصيده المتحمي طيب النبا طيب الفال الفخر جده والكرم هو حفيده لخدمة الموطن زرع كفه افعال تثمر ويغدقها على الناس بيده كلمته سيف ومجمل افعاله ثقال تاريخ يحمل معه نظره بعيده يا سعود وانا اخوك والحال بالحال اياك تبكي البكا ما يفيده وقف لصورة والدك وقفة جلال وادع الاله انه بفضله يزيده جنه عليها شيء ما مر في البال يحوز منها كل شيء يريده قال المثل ما مات من خلف رجال ناره على روس النوايف وقيده ونشهد انه فارق الصف رجال شطرا من اجله قلت اجمل قصيده كلمات والقاء الشاعر عبد الله بن جابر الصدامي.